اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا الجحيم سعرت بسم الله الرحمن وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس الصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم لمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بظنين وما هو على القول شيطان رجيم. فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. أحسن، بارك الله، أحسن. سؤال آخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بين الصلب والترائب. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات السادح إنه لقول فاصل وما هو بالهازل إنه يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العلي العظيم.